الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. أما بعد أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا ربكم واحمدوه جل في علاه على عظيم نعمائه وجزيل عطائه ووافر آلائه حمدا كثيرا طيبا، وكونوا لله عز وجل من الشاكرين، وله تبارك وتعالى من المعظمين، ولشرعه جل وعلا متقيدين ومحكمين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. معاشر المؤمنين، هنيئا لكم بهذا العيد المبارك. أيها المؤمنون، عيد المسلمين فرحة كبرى وسرور عظيم يعقب طاعات لله عز وجل، فهو عيد حمد وثناء وتعظيم. للمسلمين في السنة عيدان، عيد فطر وعيد الأضحى. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. أيها المؤمنون، إن للمعصية ضررا وشؤما يلحق صاحبها، ومن أضرارها أي أنها تورث الذل والمهانة. قال عليه الصلاة والسلام: وجعل الذل والصغار على من خالف أمري. أيها المؤمنون، والمعصية سبب في ضيق الصدر وقلق النفس، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. أيها المؤمنون، تعد مرحلة الشباب مرحلة خطيرة غاية الخطورة، ولهذا ينبغي على كل شاب أن يرعى لهذه المرحلة مكانتها وأن يدرك خطورتها. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. أيها المؤمنون، إن أمتنا أمة الإسلام أمة أعزها الله بالإسلام، فلا عز لها إلا به، ومن رام عزا وسعادة وفلاحا بغير هذا الدين لم ينل إلا الحرمان. قال عمر بن الخطاب: إنا قوم أعزنا الله بالإسلام، فمهما نطلب العزة بغير ما أعزنا الله به أذلنا الله. رواه الحاكم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه يغفر لكم، إنه هو الغفور الرحيم.